اهلين دكتورة. الحياة. تخيلوا تخيلوا ان انا من المطار من مصر جيت الكويت، ريحت يوم واحد، ثاني يوم انا عند يعني الحبايب. منو الحبايب؟ دكتورة نادية. صار لي 5 سنين وياها. هي اللي شلت التاتو عندها، تاتو مالي اللي هني واللي هني واللي هني، من اول جلسة شالت لي إياه. وهي اللي كل ما يجون متابعيني يدعوا لي، يعني من بعد شغلها يقول الله يبارك هالشيوخة. وغير كذي تيون العيادة تدلعون على البحر، المكان شرح يهبل، والدكتورة ما له داعي اسولف عنها لاني اموت عليها. بس حياكم الله. العيادة الشرحة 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 على البحر. تيون هني غير الخدمات اللي انتم تسوونها، يعني غير الليزر، غير ازالة تاتو اللي شيوخ مسويتها عندهم، عند منو؟ عند دكتورة نادية. غير البشرة وتنظيف البشرة والسوالف كلها. تدلعون دلع عندهم. ليش؟ لأن أنتوا هني عند حبيبة قلبي اللي هي منو؟ دكتورة نادية. يعني دكتورة نادية لما تي ويقولون لها شيوخة عندك، تقول لهم ترى هذه عيادة شيوخة، ترى يعني هذه لا تقولون هذه عيادة شيوخة. يعني أنا دكتورة نادية صار لي وياها 5 سنين، 5 سنين عمر، يعني من وانا كنت كتكوت وكبرت وياكم واحدة واحدة قبل الكورونا وانا مع دكتورة نادية. فهي كانت بتونس غامج. يلا دكتورة، بسم الله على ايدك. لا اله الا الله. هذه المصداقية والحقيقة. هذه Good morning، صباح الورد وصباح الخير وصباح زقزقة العصافير. شيوخ، الأسبوع الجاي جاي عندك عزيزي. أنا صار لي يومين بالكويت حاليا. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله، ما راح أقول لكم أي يوم، مفاجأة، راح أكون في مصر أم الدنيا. يا أخي شيوخة في غرام أم الدنيا، فأنا صار ما أقدر ما أقدر على بعد أم الدنيا. يعني ما تدرون، يمكن أقضي بعض رمضان في مصر أم الدنيا وأشوفهم هم وأخيرا يقولون وحاوي يا وحاوي. ترى جوي ترى ولا مرة، يعني ولا مرة قضيت رمضان بمصر، so نجرب. صباح الورد، صباح القشطة والقيمر والمهلبية. good morning. لك تقبري قلبي يا أميرة، لك من هالعين قبل هالعين يا baby. شو تقول لي؟ تقول لي لو تثبتين إعلاناتك حق الحبوب والحلو علشان نرجع نشوفهم دايما. حاضر. انتي قصدك أميرة قصدها أن أثبت الإعلانات في ال spotlight اللي هم منصة الأذواق. حاضر، من هالعين قبل هالعين. قاعد تسألوني وايد وايد أسئلة وايد. في ناس من عمان، في ناس من البحرين، في ناس من الخليج كله، الله يحفظكم، أموت عليكم. وفي ناس يدت شيوخة، شنو فايدتها شيوخة؟ شلون يوصل لنا شيوخة؟ شلون نطلب؟ 1 2 3، let's go حق الخطوة اللي بعدها. الحين ركزوا معي. أول شيء، ولا منتج من المنتجات اللي أحطها لكم يمتن غير الخميرة. الخميرة، حبوب الخميرة فقط اللي تمتن، هدفها أنه تكبر المناطق الأنثوية أو تمتن، سواء رجال أو بنات. okay okay. شنو قاعد تسأل أريام؟ قاعد تسأل عن الكولاجين. شنو المميز بالكولاجين هذا؟ هذا الكولاجين الوحيد في الكويت الجامع بين نوع كولاجين 1 و3، الوحيد الشامل كل شيء حق الركب والمفاصل والعظام والأظافر والبشرة والشعر. الكولاجين هذا أقوى واحد. شلون نطلب شيوخة؟ داخل الكويت عن طريق الرابط، برا الكويت عن طريق الواتساب الرقم هذا. أسهل من كذي ما في. يردون عليكم الدكاترة بالكثير بعد. يا حلوك يا حمد. حمد شو يقول لنا؟ يقول لنا تصدقين يا شيوخة جب وقته. صاير دب مربرب وشهيتي مفتوحة بقوة من بعد الفطور، وكالعادة نثق فيك. يا بعد عيني ويا بعد راسي يا حمد. حمد شنو قاعد يسولف عنه؟ قاعد يسولف عن حلاو خل التفاح. شنو فائدة الشيوخة؟ حلاو خل التفاح هو نفس تركيبة الشراب اللي كنت اجيب لكم اياه، بس الحين على اسهل واحلى. ليش؟ صار على حلاو، يعني ما تحتاجون ماي ولا تقطون الفوار ولا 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 شيء، بس حبتين كل يوم. شو يسوي؟ ديتوكس كامل للجسم، يسد الشهية، يزيد قدرة الجسم على حرق الدهون أكثر، وممتاز حق الغضون والمعدة والأمراض المزمنة واللي فيهم سكر كله. ويبدي من عمر 12 سنة يقدرون ياخذونه. هذا أحلى شيء بخل التفاح، يعني شيء ممتاز. يا أخي كنت أبي أجاوب على سؤال، يعني السؤال اللي بعده، بس يا أخي البنات ريم شنو تكفى أنت القلب شي طالعة حقك على طول. خل أقول لكم شيء، خل أجاوب السؤال اللي مفروض إن أنا هذا، بس ما قدرت أتحمل. ريم خل أقول لك، حلاو pure gummies حلاوتين كل يوم، أقوى شيء حق تساقط الشعر. لذيذين لذيذين وما يمتنون ولا يفتحون الشهية. كل يوم أخذهم، كل يوم حلاوتين فقط. تعاملونه معاملة الحلاوة من كثر ما الصج هو لذيذ. بس هذا ما له داعي اسولف عنه لأنه صج قوي قوي قوي. شنو أقول على حظك؟ أولا تبارك الرحمن تبارك الرحمن، البيوتين out of stock، خلص sold out. تبين حلاو؟ تبين حلاو؟ نفس تركيبة البيوتين بس على حلاو. طعمه شنو؟ طعمه على blueberry و blackberry و berries. حبتين بس، مو حبتين sorry، حلاوتين، نسيت، حلاوتين كل يوم بايوتين بدل هذا اللي خلص، اللي ما شاء الله out of stock، خلصتو. الحين الحلاو البيوتين لذيذ. وما البيوتين الجديد نفس المفعول، بس حق اللي ما يحبون يقولوا لي شيوخة please ما عندك شيء غير الحبوب حق البيوتين. فهذا بطعم شنو؟ ال strawberry وال berries. حلو، خل اوريكم ريحته. ريحته شنو وطعمه strawberry و berries، يعني تاكلونه كأنه حلو. في منكم يقدر ياخذه ويشرب ماي، يعامله معاملة الحبوب، وفي منكم يقدر انه شنو chew it، انه نفس الحلاوة. وايد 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 احلى واريح صراحة. انا واحدة مو وايد مع الحبوب صراحة، بس البيوتين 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 وايد مستانسة. so الشكل الجديد حق البيوتين. حياكم الله حياكم الله. لا تنسون العجيب هذا حق الأظافر والبشرة والشعر والمفاصل والعظام، الوحيد اللي بالكويت اللي فيه داخله كولاجين نوع 1 ونوع 3. هذا لما هذاك يكون خالص مني الصنفرة الأساسية، alternative one is this one. نعومة وتفتيح فوري الصنفرة هذه، الليفة المغربية وعقبها هذا بس، وهلا بالنعومة وتفتيح. هاي مصر. Good morning baby. Good morning. وصلنا مصر المرة المليون. وايد مرتاحة دام أنا مع حجوزات طيران كويتية وجبريل. جبريل هو اللي يحجز لكم، بس تكلمونا. احنا من طرف شيوخة نبي خصم خاص plus نبيكم تضبطونا بالطيران. اذا بدبي، اذا رايحين مثلا دول الخليج دبي وكذي، يضبطونكم يضبطونكم يضبطونكم. من الدنيا؟ النيل يا baby، النيل.